دور الانفلونزا اللي موجود حاليا بيكون ليه اسباب كتير. اول اسباب للانفلونزا الموجوده حاليا هو ان المناعه بتاعتنا بتكون ضعيفه، وده نتيجه ان التغذيه بتاعتنا سيئه، وده اللي احنا هنحاول خلال الحلقه ان شاء الله ان احنا نحله. الدور الثاني هو وجود الفيروسات بكثره في الموسم ده، هو موسم الخريف واوائل الشتاء. كمان برضو من ضمن الاسباب هو الازدحام، ان احنا بنكون موجودين في مكان ضيق، بالتالي ان الفيروسات دي كلها بتتنقل عن طريق التنفس، بالتالي بتصيب كل اللي موجودين في المكان. وكل ما كان الشخص مناعته اقوى، كل ما كان فرصته ان شاء الله انه ما يجيلوش المرض ده يكون احسن. طبعا الفيروسات اللي موجوده حاليا على راسها فيروس الانفلونزا الموسميه، وكمان فيروسات الجهاز التنفسي الاخرى، وكمان بعضها بيكون فيروس كورونا. انا مش عاوز حد يقلق من موضوع فيروس كورونا، خلاص فيروس كورونا اصبح نوع من انواع الفيروسات اللي بتجي لنا في الشتاء زيها زي الانفلونزا العاديه، فما نقلقش منها. طيب انا النهارده هعمل ايه علشان موضوع الانفلونزا او البرد اللي جالي؟ هنعرف خلال الحلقه ازاي اعمل وقايه وازاي كمان اتعالج منها. يلا نبدا بالوقايه على طول. ازاي انا احاول اتجنب الاصابه بالفيروسات الموجوده حاليا؟ اول حاجه مفروض ان انا دايما اغسل ايدي في كل فتره كل مره. برضو من ضمن الحاجات اللي المفروض اعملها هو الاهتمام زي ايام الكورونا، هو ان احنا يكون معانا كمامه ويكون معانا كحول، وان انا اطهر ايدي واطهر الاماكن اللي انا بقعد فيها او الترابيزه اللي قدامي قبل ما اقعد. كمان ان انا استخدم الكمامه لو المكان مستحب. وانا صراحه لسه بشوف لغايه دلوقتي ناس بتستخدم الكمامه، انا ببص لهم باحترام كبير. ما تبصش انت لو حد بيستخدم الكمامه، يا جماعه بلاش احنا نبص له بشكل سلبي او نقلس عليه. انت لو مش عايز تعمل زيه يبقى على الاقل ما تقلسش عليه، لكن هو اللي بيعمله ده افضل واصح لي. طيب ايه تاني اللي انا ممكن اعمله علشان برضو احاول اتجنب الاصابه بالفيروسات في الفتره ديت؟ ان انا اكون عندي نظام غذائي كويس، وان انا انام كويس، وان انا اقلل الارهاق بتاعي. واحنا هنعرف خلال الحلقه عن مشروبات هتساعدنا انها تزود المناعه عشان لا اصاب بهذا المرض، وكمان هتساعدنا لو انا مصاب بيه ان انا اتعالج منه. المشروب الأول والرائع علشان تتخلص من دور البرد اللي عندك بسرعة، وكمان علشان تقلل من الأعراض بتاعته، هو إنك تشرب ليمون مع الزنجبيل والعسل في مية تكون سخنة. الأربع حاجات دول ليهم فوائد ممتازة. أول حاجة المية السخنة دايما بتدي إحساس أفضل، بتريح الصدر وتريح الزور، ما تخليكش تحس بالبرد اللي أنت بتحس بيه. كمان الليمون فيه فيتامين سي، وده بيعزز المناعة، وده المشروب رقم 1 لتعزيز المناعة. طيب ايه تاني عندك؟ كمان عندك الزنجبيل مليان مضادات الأكسدة، مضادات التهاب، ومضادات للفطريات والبكتيريا وكمان الفيروسات. علشان كده هو علاج ممتاز جدا لتخفيف الأعراض ولعلاج كمان دور البرد اللي عندك. فاضل كمان العسل، والعسل معروف ان هو فيه مضادات بكتيريا ومضادات للفيروسات. الخليط دوت لو استخدمته من 2 ل 3 مرات في اليوم، ده هيخفف كتير جدا من الأعراض اللي عندك للبرد، كمان هيساعد ان انت تتخلص من البرد بشكل سريع. المشروب اللي لا يمكن ان احنا نتغافل عنه هو مشروب النعناع. ليه مشروب النعناع؟ النعناع معروف دايما ان هو مضاد للاحتقان، وبيوسع الممرات بتاعة الصدر. يعني اي حد لما بيشرب نعناع بيشعر دايما ان ضيق التنفس اللي عنده قل بشكل كبير. وكمان هو موجود في علاجات شعبية كتير، والناس بتستنشقه، بتحطه في مية سخنة، وده انا برشحه. ويعني تجيب مية سخنة وتحط فيها بعض العيدان من النعناع او نقط من زيت النعناع وبتستنشقه. ده دايما بيفتح الممرات وبيقلل الاحتقان اللي موجود في الجهاز التنفسي، وده ممتاز جدا. كمان ممكن تعمل كشراب، يعني ممكن يتشرب كمان. النعناع هيكون ممتاز جدا لو اتحط عليه ميه سخنه، ده هيكون ممتاز جدا لتقليل الاحتقان وكمان لتوسيع الممرات بتاعتك، فده ممتاز جدا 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 ليك. اوعى تستغنى عن النعناع كمشروب في الشتاء علشان خاطر يعالج دور البرد اللي عندك. واحد من المشروبات الرائعة علشان تتخلص من البرد اللي عندك بسرعة وكمان يزود مناعتك هو القرفة. القرفة مشروب رائع، وخصوصا لما يكون في مية سخنة أو حليب ساخن. القرفة ليها دور كبير في موضوع إنك تخف من البرد بسرعة، لأن القرفة مليانة بمضادات الأكسدة، مضادات الالتهاب،
وكمان مضادات البكتيريا والفيروسات. المجموعة دي مع بعضها بتساعد إنها تقلل الاحتقان اللي عندك، وبتساعد على محاربة البكتيريا والفيروسات. وإحنا عارفين إن الفيروسات بتبقى سبب للبرد، أو بتيجي لما المناعة بتقل عن طريق إن في التهاب وفي برد جاي عن طريق البكتيريا، فهي بتستغل الفرصة وتدخل كمان تزود دور البرد. فالقرفة ليها دور كمضاد للبكتيريا ومضاد للفيروسات ومضاد للأكسدة في إنها تحميك من دور البرد دوت، وإنها تساعد الشفاء السريع من الدور ده. إحنا كده عملنا حلقة ممتازة جدا عن دور البرد المنتشر حاليا، وعن المشروبات اللي هتساعدك إنك تتخلص من البرد ده. انصحكم إن شاء الله إنكم تتبعوا النصايح ديت، وكمان ما تنسوش إن أنتوا تشيروا الحلقة دي مع كل أصدقائكم، وكمان تعملوا لايك وكومنتات عن الحلقات الجديدة اللي احنا نعملها على القناة. شكرا ليكم، ونشوفكم في حلقات جديدة.